عليكم. اللهم لك الحمد، الحمد لله، تراني مبسوط مبسوط. النصر هنا، تعالوا يا الهلال، نحتاجكم، نجددكم، تعالوا تعالوا تعالوا. فيك الله حي. مبروك. الله يبارك. لا انا زعلان، لا تقول لي مبروك، ليش اثنين بس يا اخي؟ متعودين على ربكم. أربعة خمسة، الحمد لله، بس زعلني ليش اثنين؟ أبغى أربعة خمسة. من احسن أنا لا. لاعب اليوم؟ اليوم الجمهور أحسن لاعب. مبروك. الله يبارك فيك. يعني كادت جانا ضغط لا اله الا الله، لكن الحمد لله. غياب روزوفيتش اثر على بناء الهجوم عندنا، لكن الحمد لله مشى الوضع معنا. مبارياتكم الجاية وش الوضع؟ نقول ان شاء الله تيسر. نبارك لجماهير النصر ورغم الغيابات، لكن اداء ان شاء الله نقول نقدر نقول جيد. الدوري ناخذ أربعة ان شاء الله، والدوري نصراوي. واسيا لنا. على المستوى؟ على المستوى. الحمد لله على الفوز، صراحة مباراة صعبة كانت، لكن الحمد لله هذه المباريات اللي تفيدنا في الدوري في النهاية. باذن الله المستوى المباريات الجاية يتحسن مستوى، ومع رجعه بروزوفيتش والغيابات باذن الله يتحسن الفريق. السلام عليكم، شكرا لتلسكا رونالدو، يعطيكم العافية يا جمهور النصر. هلا وسهلا. مبروك حبيبي. الله يبارك فيك، والله العظيم ثم والله اني محرم انا عقب المباراة الاخيرة اني ما عاد احضر، لكن اليوم ما ادري ايش جاني، حجزت وجيت والحمد لله ما خبت. اللهم لك الحمد، الحمد لله، تراني مبسوط مبسوط. اقولها، النصر هنا، النصر هنا، تعالوا يا الهلال، نحتاجكم، نجددكم، تعالوا تعالوا تعالوا. ضمك تعبكم اليوم. اي والله، لا رفع ضغطنا اتش، اقسم بالله العظيم. طيب المباريات الجاية ايش بتسوون؟ والله ان شاء الله يكون في ترتيب، الغنام يرجع والوضع ان شاء الله بيكون تمام التمام باذن الله. ان شاء الله المباراة الجاية كمان تبع مباراة مع الدحيل، المباراة الجاية ان شاء الله. اسيا. ايوه بنبيض الوجه، وزي ما قلت لك ها نجيبها كذا طرق. القلب الوحيد في النصر هو اللي غايب، اللي هو بروزو. غاب بروزو، شوف الفريق كيف، بس الحمد لله. عرفت؟ صبوا لي فنجال عال العال، هذا النصر ما تغلبونه حبيبي. هذه كلمة موجهة للهلاليين، الهلاليين تعبانون وبإذن الله بنجلدهم. ضمك تعبكم. طيب ما تعبنا، جلدين وتسحيب يمين يسار. اليوم ما قدمنا اي مستوى، لكن فزنا بس فاولين شاتوهم، بس ضمك ماسك المباراة كلها. يا اخي خلينا نلعب صح والله العظيم. المباريات الجاية ايش بتسوون؟ قوية المباراة الجاية. بعدين العمري طالب بوشل او مكانك انت، ترجع بوشل ظهير ايمن انت وشو يعني. انا العمري الله يرحم والديك، وراك جمهور يتعبون، تكفى. يعطيهم العافية والله، اللعيبة ما قصر، بس العمري خلاص والله ما عاد فينا حيل نصبر، ما عاد فينا حيل، الكوبري اللي تو والدنيا اللي صارت، العمري no، العمري خلاص والله نبي اسيا، العمري رح بهدوء، ما نبي شيء منك خلاص. اما كبوة جواد، كبوة جواد الفيحاوي. يرجع وبنجيب الدوري وبنجيب ان شاء الله حتى اسيا. ما قصروا كل اللاعبين، ما قصروا طبعا، يعني معليش. واللي ايش المستوى يا ابوي؟ المستوى والله ممتاز الحمد لله، لكن في ضغوط طبعا بالتوقف لابد يكون في ايش كذا. بتسوي في اسيا؟ باذن الله اسيا نصراويه، تبي تنصاع للنصر، تنصاع للعالمي باذن الله. الدوري نصراوي باذن الله، واسيا لنا باذن الله. ونهاية الكلام اقول شو يبارك فيك. ان شاء الله اسال الله رب العرش العظيم ان شاء الله الدوري النصراوي باذن الواحد الاحد. نقول الف مبروك الجمهور العالمي، وباذن الله الكاس والدوري والبطولات ان شاء الله كلها هنا. يا ساتر. كلها هنا. عمري روح نجيب اسيا. اسيا في الجيب كفو. الدول لديكم لا خوف عليكم. احنا ناخذ بطولات والبليه يقطع بصل وياكله. اشكر امي وابوي صراحة. وداعا. فقدنا بروزوفيتش، فقدنا سلطان الغنام، الموجود فيه البركة، لكن ورانا مباريات مهمة. العمري لازم نشوف له حل، العمري لازم نشوف له حل. غياب بروزوفيتش مرة مؤثر في الفريق والله. مبروك للعالمي، كل سنة ما غيب هذا. مبروك العالمي، مبروك، الف الف مبروك. طلعوا العمري بس، العمري ما نحتاجه. هات الاتحادي والهلالي بس. مبروك، فوز مهم، ولكن الدفاع هذا ما يطمن، الدفاع هذا ما يطمن. اذا استمرينا على هذا المستوى في الدفاع بنخسر بطولات واجد. عبد الله العمري من بداية الموسم هو علي لاجامي ما يمشون، ادارة النصر لازم تتحرك في الانتقالات الشتوية وتجيب مدافعين، ولا بنخسر بطولات واجد. مبارك لنادي النصر، والرجعه بعد التوقف دائما تكون صعبة، فالحمد لله اهم شيء على 3 نقاط. بعض المباريات انت تحتاج 3 نقاط ما تحتاج المستوى، وان حصلنا اليوم 3 نقاط. مستوى طيب الحمد لله، بس لازم يشوفون تعديلات للظهير اليمين نواف بوشل، عبد الله العمري لازم يطلع من الفريق، لازم يتغير عبد الله العمري، نقطة سلبية على الفريق. العمري والله ما قصر، لكن ابغى له تحسين شوي، مستواه نازل، لكن ان شاء الله مع الوقت ان شاء الله بيرجع. العمري يا اخي نفسي اعرف الى متى هذا التخبيص في العمري وفي بنقول اسمه هذا الظهير اليسار اليمين رقم 12 بوشل معذور، لكن العمري يا اخي انت عندك يا طويل العمر الفتيل مقدم 5 مباريات لما انصاب ما شاء الله تبارك الله، يرجع يعصد بلا نفس الطريقة مشكلة. يا جماعة ترى التوقف اثر على الفريق، ان شاء الله مع مباريات يرجع رتم الفريق ويرجع النصر اللي كان قبل التوقف، بس سهل ان شاء الله. اليوم الصراحة النصر لا تحتي مبدعين. النقطة الواحدة الآن واحدة بس، والله العظيم النقطة الواحدة إنها خسارة علينا. عندنا والله الخسارة العام نقطة واحدة بس فرقت الدوري. شيء العمري المشكلة كل الجماهير ضغط عليه، ولا العمري مبدع من أول، لكن مشكلة ضغط الجماهير العين عليه هو اللي نزل مستواه. والله مستوى جميل ونطمح الأفضل إن شاء الله، يعني فيه اليوم مو بعد توقف الدولي إن شاء الله الجاية أفضل. هل بروزوفيتش طلع مشاكل النصر؟ مو بمشاكل بس غيابه يفرق صراحة. المباريات الجاية ايش بتسوي قدامك نصر واتحاد؟ ما نخاف من احد، اللي يجي ما عليه. ال GOAT موجود يلعب ما في خوف. Fans the نصر؟ Yes, from Nigeria. مين the GOAT؟ Yeah, Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Fan. Yeah, everyone good. Very good players. Yeah. مين good team؟ الحمد لله. Good team. Good team. Thank you. From Nigeria. رب العالمين مستوى ممتاز جدا، وارهاق الفيفا شوية، ارهاق اللاعبين، وان شاء الله النصر قادم بمشيئة الله بالرغم من الاصابات رغم الهنا، لكن مشكلة النصر تضيع الفرص في البداية، يصير تحت الضغط اخر شيء، ان شاء الله يحلونها. يعطيك العافية يا ابوي. ابشر دقيقة. ها حياك. انا اشوف مستوى النصر للحين يعني بينهم تطور، يتساعدون على بعض. يا سلام. بس يتدسون اللاعبين يتناغمون. المباراة الجاية ضد الهلال والاتحاد شو بتسوي؟ بتقول يبغون يتناغمون؟ لا ترى انا اتحادي. اتحادي؟ جاي عشان رونالدو، جاي عشان رونالدو بس. جاي عشان رونالدو والله. فضحناه قدامهم؟ لا اتحادي افتخر. جاي عشان رونالدو. يعطيك العافية يا قلبي، الله بعمرك طول بعمرك. نصراويين ولا مندس ولا؟ انا نصراوي وما اشجع الا اللي يحصر اخصامه حصر. يا سلام. وانا طموحي وما اشجع الا اللي يحصر اخصامه حصر، وانا طموحي عالمي من الصغر فيه من غير قصره، ما احب الا النصر، ويعجبني الجمهور لا صاح سي. السلام عليكم. أمانة أشوف في أخطاء بسيطة من ناحية الدفاع والمدرب، نحتاج شوي دفاع متقدم شوي، نحتاج يرجع، يعني المرتدات الثلاثة اللي صايرة هذه في الشوط الأول من يتحمل مسؤوليتها؟ صراحة ودك رونالدو يحقق آسيا ولا ودك رونالدو يحقق كأس العالم؟ لا يحقق آسيا. يحقق آسيا؟ نعم آسيا. ايش قصة آسيا؟ آسيا شوية ماسكة. يعطيك مبروك للجميع إن شاء الله، وإن شاء الله نصراوية على طول إن شاء الله، ورجعت بروزوفيتش ان شاء الله كل شيء يتحسن يا رب. طيب عندنا سؤال، ودك رونالدو يحقق كاس العالم مع البرتغال ولا يحقق كاس اسيا مع النصر؟ مع النصر اجل، وش علينا؟ اسيا؟ اي يا رجال اسيا. طولت اسيا. لا جاية ان شاء الله، قربت خلاص ان شاء الله. يربحها يعني؟ ان شاء الله مشيئة الله، كلنا معه بعد. يعطيك العافية. يا رب يسعدك ان شاء الله. رونالدو of course. Thank you. Thank you, thank you. مستوى النصر والله تعبنا، نظامك بمصيدة التسلل. اول شيء المدرب غلطة دفاعية كبيرة، تلعب ضد ضمك مصيدة التسلل، هذا شيء تعبنا كثير. مثل ما شفت يعني مهاجم ضمك ارتد أكثر من مرة، ولكن النجار كان موجود فيها الحمد لله. ابوي حياك يا غالي، تسلم. كيف حالك؟ الحمد لله بخير، تسلم. نورينا اهل السودان حبيبي والله. الله تسلم تسلم. زدتونا شرف والله. والله عظيم الشرف لنا احنا. الله يسعدك. تسلم والله. ايش رايك بمستوى النصر؟ والله المستوى الليلة جميل، لكن شوية كده في ضعف في المستوى بسبب انه اللعيبة جايين من التوقف الدولي وكده، فمقبوله منهم، مقبولة منهم. اكثر الجماهير السودانية تميل ليش؟ للنصر ولا للهلال؟ والله انت عايز الحقيقة؟ انا جاي من الامارات عشان كريستيانو، بس انا بشجع الهلال. انا عارف دي الحقيقة، بس كريستيانو يحببك في النصر والله، يحببك فعلا. مستوى النصر بياخذ الدوري ولا لا؟ ممكن جدا، ممكن، خصوصا مع اصابه نيمار ممكن ياخذ. طيب نروح مع العاطفة. إيه؟ ودك رونالدو يحقق الدوري ولا الهلال يحقق الدوري؟ سؤال صعب والله. لا بس الهلال. الهلال. يعطيك العافية. مستوى النصر اليوم جميل الى حد ما، لكن في اشكاليات عندنا مثل ما قلت لك في خط الدفاع، هذه اشكالية. يعني الف تيل شو مشكلته؟ لاعب كويس وممتاز، بس يعني هل هو غير منضبط عشان ما يلعب ولا ايش؟ هذه اللي سمعنا انه مصاب. الف تيل هذا عجزنا نعرف شو مشكلته. لاعب كويس، واذا لعب لاعب ثقل في الدفاع، هو لابورت لعب كم من مباراة حلوة، وين الف تيل؟ هل هو غير منضبط؟ هل هو عنده مشاكل مع المدرب؟ لاعب كويس. يعني العلة بالدفاع. عنده الدفاع. طيب المباريات الجاية ايش بتسوون؟ المباراة الجاية على الله. عندك اتحاد، عندك الهلال. والله احنا ما نشوف احد شيء. يا سلام. قدامنا الاهلي وخذناه. يا هو. لكن بيجينا الهلال ان شاء الله كالعادة. عصرية، مباراة عصرية، عرفت؟ حلو، المباراة العصرية حلوة ترى. ودائما الهلال يعني خصم صح، ما نختلف، ونادي قوي، لكن نيمار 9 شهور يعني صعبة هذه شوي يعني. طيب شايفينك زعلان قبل شوي تقول رونالدو ما احبه، ايش القصة؟ انا الامانة انا ميسي the best player. انا مع ميسي للامانة، ميسي صح، رونالدو لاعب وكويس بس انه منقع في التسلل. يعني كل مباراة لازم اقل شيء 3 تسللات رونالدو، ليش؟ عام 38 سنة. طيب صراحة ودك رونالدو يحقق كاس العالم مع البرتغال ولا يحقق كاس اسيا للنصر؟ في العنا كاس العالم حقهم، احنا نبي عندنا يا ابوي. اسيا؟ اسيا تعبتنا. معانا. اسكت لا تعلم احد. يعطيك العافية. الله يبيض وجهك. المباراة الجاية تلعب ضد الاتحاد، ايش بتسوي؟ ناكل وماكل. اكيد. ايه. تعال حبيبي. Welcome. Welcome. Ronaldo superb goal. Yes. Talisca also superb goal. Amazing performance. Ronaldo is the goat. Go Neymar, I'm Cristiano. Cristiano! Thank you. Welcome. Thank you. Now we come all the way from Australia because my son, he's very, very interested in Ronaldo and he loves Ronaldo, so I bring him here. Fans in the Nasr, I'm fans in the Hilal, I'm Ahli. The Nasr. Nasr? Of course. Mean the good team.